السلام عليكم. اليوم يا متابعينا الكرام سوف نجيب عن سؤال: هل الحشد البريطاني هو لحماية الناقلات النفطية أم حشد ضد إيران؟ إن لم تكن مشتركا في القناة فاشترك بالضغط على الزر الأحمر أسفل الفيديو لتتوصل بجديدنا. على خلفية التوتر القائم بين إيران والولايات المتحدة الأمريكية وعددا من الدول الغربية، وفي تطور جديد للأحداث في منطقة الخليج، أعلنت بريطانيا أنها تدرس إمكانية إرسال طائرات مسيرة إلى المنطقة، بحسب ما نقلت قناة سكاي نيوز البريطانية عن ضابط كبير في البحرية البريطانية، وهو ما أثار جدلا واسعا في المنطقة. وفي تصريح لصالح الغزويني المحلل السياسي الإيراني، إنه منذ انسحاب أمريكا من الاتفاق النووي مع إيران وكل الممارسات الأمريكية تدفع في اتجاه تأزم المنطقة. وأوضح أن العقوبات المفروضة على إيران كافية لتوتر المنطقة وإشعال الأزمات بها، فمنذ انسحاب ترامب من الاتفاق النووي لم تشهد المنطقة أي استقرار، ويمكن القول أنها أصبحت على كف عفريت. وأوضح المحلل السياسي الإيراني: إذا أرادت أمريكا عودة الهدوء والاستقرار إلى المنطقة فلن يتحقق ذلك من خلال عسكرة المنطقة وتجيش الجيوش، والتي قد تؤدي إلى إشعال الحرب في المنطقة، وهي الحرب التي لن تكون إيران المتضررة الوحيدة بها، بل ستطال كل دول المنطقة وكذلك أمريكا نفسها. وتابع الغزويني قائلا: كان بإمكان بريطانيا وأوروبا أن يضعوا حدا لهذا التوتر بالضغط على ترامب وإقناعه بضرورة العودة إلى الاتفاق النووي. وأكد المحلل الإيراني على أن إرسال الطائرات والمدمرات وحاملات الطائرات إلى المنطقة لن يؤدي إلى الاستقرار، لأنه في حال تمكنت تلك الدول من منع إيران من بيع نفطها، أعتقد أن طهران سوف تنفذ ما وعدت وهددت به تلك الدول بأنها لن تسمح للآخرين باستخدام مضيق هرمز. ولفت الغزويني إلى أن مضيق هرمز هو أحد عناصر قوة إيران التي تستخدمها عندما تضطر إلى الدفاع عن مصالحها وأمنها القومي. وقال إن إيران أثبتت خلال الفترة الماضية أنها لن تكون البادية في أي إجراء ضد الآخرين، لكنها في الوقت ذاته لن تسكت على أي عدوان عليها، لافتا إلى أن قضية ناقلة النفط الإيرانية والبريطانية برهنت على ذلك. وأكد الغزويني على إيران: لو أرادت أن تحتجز أي سفينة أجنبية لن تمنعها الطائرات وحاملاتها، وستقوم بما تود القيام به دون الاهتمام بما يفعله الآخرون، وخاصة إذا تعلق الأمر بقضية كرامة الوطن. وبحسب وسائل إعلام بريطانية فإن هذه الطائرات ستساعد في عملية الاستطلاع، علما أن سفنا حربية بريطانية ترافق ناقلات البلد في مضيق هرمز منذ أن زاد التوتر بين طهران ولندن إثر احتجاز سلطات جبل طارق البريطانية سفينة النقل الإيرانية أدرياندريا 1 في 4 من يوليو تموز الماضي. وتعزز الطائرات المسيرة البريطانية في تحليقها الأجواء منطقة الخليج نظيرتها الأمريكية التي تنشط في المنطقة منذ مدة. وقالت وسائل إعلام بريطانية أن هذه الطائرات البريطانية المسيرة توجد بالمنطقة وتقوم بمهمات في العراق وسوريا، وقد تكلفت بمهمة جديدة بناء على النزاع مع طهران. وكانت بريطانيا قد دعت الجمعة الماضية إلى حشد الدعم الواسع ضد تهديدات الشحن في مياه الخليج. وحول مهام تلك الطائرات قال اللواء أنور عشقي في مدير مركز الشرق الأوسط للدراسات الاستراتيجية والسياسية بجدة: نحن نعلم أن إيران قد هددت العالم بأنها لم تتمكن من تصدير بترولها فلن تسمح بخروج البترول من الخليج، لكنها لم تتمكن من ذلك بعد أن أرسلت الولايات المتحدة أساطيلها إلى الخليج، والتي شكلت ردعا لطهران. وأضاف عشقي: بالنسبة لإرسال بريطانيا طائرات مسيرة للخليج يأتي هذا بعد أن أعلنت أمريكا أن كل دولة مسؤولة عن حماية سفنها، لأن أمريكا لا تريد أن تكون بمثابة شرطي الخليج، وبذلك يكون لكل دولة الحرية في اختيار الطريقة التي تحمي بها سفنها.
وتابع. بريطانيا مثلا فضلت إرسال الطائرات المسيرة، والتي قد تكون طائرات مراقبة لرصد أي زورق معاد يريد عرقلة مسار السفن البريطانية، كما يمكن لتلك الطائرات أن تواجه الزوارق المعادية والتي تريد اختطاف الناقلات. واعتبر مدير مركز الشرق الأوسط للدراسات بجدة أن هذا إجراء بريطاني صرف ولا علاقة له بالمفاوضات أو غيرها، مشيرا إلى أن إيران تحاول بكل جهدها تنفيذ سياساتها التوسعية على حساب الدول العربية والإسلامية في المنطقة، والآن شعرت أنها لا تستطيع تنفيذ هذا الأمر بحرية تامة، لأنها سوف تعرض نفسها لموقف صعب. دور السعودية والإمارات. ومن جانبه قال أستاذ العلوم السياسية بجامعة قطر علي الهيل إن السعودية والإمارات يقفان وراء القرار البريطاني، لأن مشاركة أمريكا بشكل مباشر قد يغضب أطرافا كثيرة في المنطقة نتيجة الدعم الغير المطلق من أمريكا وإسرائيل لهما على سبيل المثال. لذلك رأت هاتان الدولتان أن ترسلا بريطانيا طائرات مسيرة تحت مسمى حماية السفن التي تنقل النفط الخليجي إلى بريطانيا وأمريكا ودول العالم. وتابع الهيل لعل أمريكا ونتيجة التقارب الأكبر بينها وبين بريطانيا دون بقية دول الاتحاد الأوروبي هي التي أوعزت إلى بريطانيا أن ترسل طائرة مسيرة لحماية السفن النفطية في الخليج، لا سيما أن إيران ترفض المشاركة الغربية في أي نوع كانت، لكن رفضها القاطع والجازم للمشاركة الأمريكية في الخليج. وأضاف أستاذ العلوم السياسية أن الإعازة الأمريكي لبريطانيا بإرسال طائرات مسيرة للخليج يرجع إلى أن بريطانيا هي التي استعمرت هذه المنطقة من العالم بما فيها إيران ودول الخليج العربي الأخرى، ولعل الدافع بريطانيا لحماية السفن النفطية في الخليج هي عملية هروب من جانب الولايات المتحدة بمسؤوليتها الغير مكتسبة لحماية سفن النفط. هنا تتدخل بريطانيا بقوة. أما الدكتور محمد محسن أبو النور رئيس المنتدى العربي لتحليل السياسة الإيرانية قال لسبوتنيك في رأيه أن الموقف البريطاني تجاه العمل في الخليج العربي وفي تلك الأزمة بالتحديد يقوم على أمرين، وأولهما هل الناقلات التي ترفع العلم البريطاني في الخليج على متنها بحارة أو ضابط ومهندسون وأفراد بريطانيين أم لا، أي أن ما يحكم الموقف هو العامل البشري البريطاني المتواجد على تلك الناقلات. وأضاف أبو النور لو فرضنا أن هناك ناقلات تحمل العلم البريطاني لكن طاقمها ليسوا بريطانيين، هنا يكون التعامل البريطاني مختلف عن الحالة الأولى عندما يكون الطاقم بريطاني. وأوضح رئيس المنتدى العربي لتحليل السياسة الإيرانية إلى أن الناقلات التي تم احتجازها في الخليج لم تكن طواقمها بريطانيا، وإنما الناقلة ترفع العلم البريطاني. وهنا يكون التساؤل: ما العمل إذا كانت الناقلة غير بريطانية وعليها أفراد بريطانيين؟ هنا تتدخل بريطانيا بقوة لمنع إيران من التهديد الملاحة في تلك المنطقة. حتى هذه اللحظة إيران تلعب بكل ذكاء على تلك النقطة، وهنا يتضح لنا أن هناك خبراء إيرانيين على مستوى عال جدا في الخارجية الإيرانية ومناطق صنع القرار يدركون تلك الحقيقة ومتى تتدخل بريطانيا بقوة. وأشار أبو النور إلى أن هذا الإدراك الإيراني هو الذي دفع لندن لعدم التصعيد مع طهران حتى هذه اللحظة، ومع ذلك فإن لندن لديها مخاوف من قيام طهران باحتجاز ناقلة نفط ليست بريطانيا ولكنها تدار بطواقم بريطانية. وتبع في تلك الحالة تكون طهران قد تعدت الخط الأحمر البريطاني، لذا فكل إجراء تقوم به الآن هو استعداد لما يحدث مستقبلا. وقد استعدت بريطانيا العام الماضي في 4 أبريل نيسان 2018 ودشنت قاعدة عسكرية كبيرة قبالة سواحل البحر، وتلك القاعدة بها من الأسلحة والعداد العسكري ما يمكنها من التعامل مع أي تهديد إيراني محتمل للأفراد البريطانيين وليس للناقلات البريطانية. ولفت رئيس المنتدى العربي لتحليل السياسة الإيرانية إلا أن بريطانيا تعاني من فراغ سياسي، وهو ما لا يمكنها من اتخاذ قرارات حاسمة في المنطقة، عمليات حساسة مع لاعب شرس مثل اللاعب الإيراني. لذلك
أخذت بريطانيا موقفا مضادا أو مغايرا للموقف الأمريكي على خلفية أنها تعاني من مشاكل. وحول نوع العلاقات بين طهران ولندن، قال أبو النور إن المصلحة هي التي تحكم تلك العلاقات، حيث تطمح لندن إلى بقاء إيران داخل منظومة منع الانتشار النووي ومنعها من العودة للعمل ببرنامجها النووي في ظل استبعاد الخيارات العسكرية. ولنقول أن بريطانيا أمام تحدي: أزمة الناقلات النفطية الإيرانية وتصميم الجانب الإيراني على إيصالها للموانئ السورية وضع بريطانيا أمام تحد خاص، وأن إفراج حكومة جبل طارق عن تلك الناقلة رغم الضغط الأمريكي لم يحول دون استكمال مسيرتها باتجاه سوريا. هذا ما قاله أحمد الباحث في الشؤون الإيرانية، وأضاف: بالطبع لدى بريطانيا قوات بحرية داخل الخليج، لكن إرسال طائرات مسيرة في هذا التوقيت تماشيا مع التحالف الأمريكي المزعم لتشكيل لحماية الملاحة في الخليج يحمل في طياته رسالة للجانب الإيراني مفادها أن بريطانيا رغم حرصها على الاتفاق النووي وتمكين النظام الإيراني من تفادي آثار العقوبات الأمريكية لديها القدرة على التصعيد في الخليج، وأن ممارسات إيران لن تظل طويلا دون رد فعل، وقد يصل الأمر لفرض واقع عسكري جديد. واحتجزت طهران سفينة النفط البريطانية ستينا إمبيرو بعد أسبوعين من احتجاز لندن السفينة النفط الإيرانية أدرياندريا 1 في مضيق جبل طارق، والتي أفرجت عنها الجمعة الماضية. ولا تزال سفينة النفط الإيرانية التي أفرجت عنها السلطات البريطانية في جبل طارق تبحر في مياه المتوسط، وكانت أنباء قد تحدثت عن توجهها للرسوب بأحد الموانئ اللبنانية، إلا أن بيروت نفت ذلك وأكدت أنها لم تتلقى أي طلب بخصوص هذا الأمر. وفي الأخير، إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن.